Donc, on va voir la notion de la fonction numérique. Définition soit D, une partie de R. On appelle fonction numérique de variable réelle d'une relation f qui a pour chaque x associé plus une image. Donc يعني بالنسبة لكل عدد x عدد من مجموعة d نقدروا نحسبوا ليه صورة على الأكثر، بمعنى نقدروا نلقاو صورة وما نلقاوش صورة، هذه نقولوا عليها لا فونكسيون. وإلا لقينا أكثر من صورة ما غاديش تكون فونكسيون، غادي تكون سولمون اون ايكواسيون. بالنسبة للإكريتور اف دو بوان دي فلاش ار، نعم هذه هي كتابة كنرمزو بهذه الطريقة على أساس أن دي هي مجموعة الانطلاق لونسومبل دو ديبار، هي المجموعة اللي كتكون من الأعداد اللي كنسميهم لي زونتيسيدون، سوابق. نعم السابق هي قيمة إكس. دونك سي بون، ندوزو لا ديفينيسيون الثانية هي ديتيرميني لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك دي دو اف سي لونسومبل دو ديفينيسيون. مزيان، لي غومارك باش نقولو على شي عدد راه في مجموعة التعريف خصو يقبل ليماج ولا خصو يقبل ليماج، وباش ما يكونش في مجموعة التعريف لا بأس إلا ما كانش كيقبل ليماج. دونك on va voir les exemples. كاين ليكزامبل الاول ديال اون فونكسيون بولينوميال راهم عارفين على ار، اي داله حدوديه كتكتب على شكل حدوديه راه معرف على ار. سينوس كوسينوس تا هما معرفين على ار. شفنا هذا الشيء في الدائره المثلثيه باللي يمكن لينا نحسبوا السينوس والكوسينوس ديال اي عدد حقيقي، بمعنى انها معرفه على ار. بالنسبه لا طونجونت غادي يكون الاشكال في المقام، لان عندها كوسينوس في المقام، خصنا نعرفوا فوقاش غادي يكون كوسينوس كيساوي صفر. ديك الساعه نحيدو هاد الاعداد من المجموعه ار، حلينا المعادله كوسينوس اكس ايكال 0 سي سولمون سي اكس ايكال بي سور 2 بلس كا بي. دونك سي بون، غادي نديرو دي دو طونجونت غادي يكون ار sauf les nombres qui s'écrivent sous la forme pi sur 2 plus kpi avec k un nombre relatif. دونك هنا غادي يكونوا حيدنا الاعداد اللي كيعطيونا كوسينوس كيساوي صفر، وبالتالي الطونجونت غادي تكون معرفه. دونك هاد المره غادي نشوفو لا فونكسيون اف دو اكس ايكال 1 سور اكس، هادي راها معرفه الا كان اكس كيخالف صفر طبعا. دونك ما يمكنناش نعوضو اكس بصفر ويعطينا صفر في المقام، وبالتالي الصوره ما غاديش تكون. هذه هي الحالة الوحيدة بالنسبة لا فونكسيون ان سور اكس. دونك دي دو اف غادي يكون هو ار ايطوال، او بطريقة ديال المجالات غادي يكون انترفال اوفير موان لانفيني، زيرو اوفير اونيون زيرو اوفير بلس لانفيني. دوزو لا فونكسيون g de x qui est égal à racine carrée de x. Il est défini seulement si les x sont positifs. Donc ما يمكنناش نعوضو شي عدد سالب داخل الجذر. إذا x خصو يكون أكبر أو يساوي صفر. Donc en effet x appartient à d de g, ça veut dire que x supérieur ou égal à 0. Donc ça signifie que x appartient à r plus. r plus شنو هو 0 fermé plus l'infini. وبالتالي غادي تكون d de g c'est 0 plus l'infini. C'est bon. دونك بالنسبة لهاد التمارين هادو راه صححتهم وحددتهم في واحد الفيديو، راه غادي تشوفو تلقاو في الموقع ولا في المجموعة.